شهدت جميع بطولات كأس العالم حتى وقتنا الحالي تصفيات مؤهلة إلى المونديال تلعب على مستوى القارة لمعرفة عدد المنتخبات المتأهلة والذي يحدده الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا لكل قارة، أو قد يضطر إلى لعب ملحق بين قارتين أو أكثر، باستثناء النسخة الأولى التي أقيمت في الأوروغواي في عام 1930 حين شاركت المنتخبات في هذه النسخة عن طريق توجيه الدعوة ولم تلعب تصفيات مؤهلة. وعندما نقول تصفيات مؤهلة هذا يعني بالضرورة أن هنالك فريقين أو أكثر يتنافسون من أجل الحصول على مقعد أو بطاقة التأهل، لكن أن ينافس فريق نفسه ويفوز على نفسه ويتأهل إلى المونديال فهذا أمر غريب. لكن ماذا لو علمت بأن هذا الأمر قد حصل فعلا؟ نعم، كما سمعت حصل هذا الأمر مع منتخب تشيلي في عام 1973 بالتصفيات المؤهلة لمونديال كأس العالم، والذي أقيم في ألمانيا الغربية بعام 1974 حين واجه منتخب تشيلي نفسه وفاز بهدف مقابل لا شيء وتأهل إلى كأس العالم. لنتعرف أكثر على هذه القصة الغريبة. اضطر منتخب تشيلي الذي لم يوفق في التصفيات المؤهلة عن قارة أمريكا الجنوبية أن يخوض ملحق أوروبي أمريكي جنوبي أمام منتخب الاتحاد السوفيتي الذي لم يوفق في التأهل مباشرة عن مجموعته الأوروبية إلا من خلال لعب هذا الملحق. وبقيت هذه المباراة فقط لاكتمال 16 منتخبا لمونديال ألمانيا بعد تأهل 15 منتخبا. كان قد حصل في تشيلي في 11 من سبتمبر من عام 1973 انقلابا عسكريا على حكم الرئيس المنتخب سلفادور أيندي، وقد تم الهجوم ومحاصرته في قصره والذي قتل في هذا الانقلاب، وقيل بأنه انتحر داخل القصر. وقد كان أيندي مدعوما من الاتحاد السوفيتي في ذلك الوقت كون حكومته اشتراكية، وقاد هذا الانقلاب جيش تشيلي بقيادة الجنرال أوغوستو بينوشيه بدعم من الولايات المتحدة الأمريكية في فترة الحرب الباردة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، حيث سعت الولايات المتحدة على مدار سنوات بالإطاحة بهذا الحكم وإضعاف البلاد اقتصاديا، بالرغم من أن أيندي منتخب ديمقراطيا من قبل الشعب في تشيلي. ولكن بسبب ميوله الاشتراكية لا ترغب الولايات المتحدة بدولة أخرى إلى جانب كوبا في الأمريكيتين، فدعمت الجنرال بينوشيه للانقلاب على الرئيس ليستولي بعدها على الحكم في البلاد. وقد شهدت البلاد بعد الانقلاب حملة اعتقالات واسعة لمعارضي الانقلاب والزج بهم في السجون، وقد وصل عددهم إلى عشرات الآلاف، وكذلك عمليات تعذيب وتنكيل بالمعارضين وتصفية البعض منهم والإعدامات، حتى أن ملعب تشيلي الوطني بالعاصمة سانتياغو الذي استضاف نهائيات كأس العالم في عام 1962 والمباراة النهائية التي توجت بها البرازيل شهد الكثير من تلك الانتهاكات، فقد تم احتجاز ما يقارب 7000 معتقل سياسي بداخله، عدا عن عمليات التعذيب والقتل والإعدام التي كانت تتم داخل الملعب، وهو نفس الملعب الذي ستقام عليه مباراة الملحق المؤهل لكأس العالم بعد عدة أسابيع. أقيمت مباراة الذهاب في موسكو بتاريخ 26 من سبتمبر من عام 1973 وانتهت بتعادل الفريقين بدون أهداف. وقبل موعد مباراة الإياب أصدر الكرملين في الاتحاد السوفيتي الذي عارض هذا الانقلاب بيانا برفض لعب مباراة الإياب على أرضية ملعب تشيلي الوطني، وأن يتم اختيار أرض محايدة لإقامة المباراة، قائلا في هذا البيان بأن هذا الملعب ملطخ بدماء التشيليين الوطنيين. لكن السلطات في تشيلي رفضت هذا الأمر، حتى أن الاتحاد الدولي لكرة القدم رفض طلب السوفييت وأصر كذلك على أن تلعب مباراة الإياب في نفس الملعب. وقد قامت الفيفا لاحقا بدعوى من الجنرال بينوشيه بإرسال وفد رسمي من قبلها لزيارات الملعب لمعاينة أرضيته وعشبه والتأكد من صحة التقارير الواردة بشأن اتخاذه مركزا للاعتقالات، مقررا الوفد أنه لا يوجد ما يمنع من إقامة المباراة عليه. وعلى ضوء ذلك قرر الاتحاد السوفيتي بعدم خوض مباراة الإياب في ذلك الملعب نهائيا، الأمر الذي اعتبرته الفيفا بمثابة الانسحاب، حتى أن الفيفا أصر على إقامة المباراة في موعدها سواء حضر منتخب الاتحاد السوفيتي أو لم يحضر.
وفعلا ففي 21 من نوفمبر من نفس العام تواجد في الملعب الوطني بسانتياغو منتخب تشيلي لوحده، وبحضور 15 ألف متفرج لملعب يتسع ل80 ألف متفرج. وفي مشهد هزلي وسخيف أعلن الحكم صافرة بداية المباراة، وبدأ لاعبو تشيلي يتناقلون الكرة فيما بينهم دون وجود أي فريق يواجهونه، ليسدد قائد الفريق فرانسيسكو فالديز الكرة داخل الشباك، والذي على أثره أعلن الحكم صافرة نهاية المباراة بعد مرور 30 ثانية فقط، وبفوز تشيلي بهدف مقابل لا شيء على الاتحاد السوفيتي وتأهلها إلى مونديال كأس العالم. ربما يتساءل البعض، هل كان هنالك داع لمشاهدة هذه المسرحية الهزلية والسخيفة؟ كان بإمكان الفيفا أن تعلن انسحاب السوفييت وتأهل تشيلي للمونديال مباشرة دون مشاهدة هذه المسرحية، لكن الجنرال الديكتاتور بينوشيه وبالتعاون مع الفيفا أصروا على ذلك، كون حكومة الجنرال تريد غسل سمعتها، وكذلك إرسال طمأنينة للمجتمع الدولي بأن الأوضاع والأمن مستقر، وإظهار الحياة بأنها طبيعية. ذهبت تشيلي إلى مونديال ألمانيا الغربية، وضمت في مجموعتها منتخبات ألمانيا الغربية وألمانيا الشرقية وأستراليا، لكنها لم تحقق نتائج جيدة وخرجت من الدور الأول. يقول أحد المعتقلين السابقين في الملعب لاحقا بأنه أثناء قيام لجنة وفد الفيفا بزيارة الملعب قاموا بإخفائنا داخل السراديب وغرف خلع الملابس، وقبل إقامة مباراة الملحق قاموا بترحيلنا إلى معتقلات في الصحراء. ويقول مهاجم تشيلي كارلوس كازيلي الذي كان معارضا لنظام بينوشيه عن تلك المباراة: كانت أقبح تجربة كروية عشتها في حياتي، كانت مسرحية هزلية، ما حدث كان منافيا للمنطق والعقل وللقيم الأخلاقية والرياضية. كنا نعلم بأن الملعب هو مركز اعتقال للمعارضين، ولكننا لا نستطيع عمل أي شيء. كارلوس كازيلي الذي اضطر إلى الفرار لإسبانيا وبدأ نضالا من هناك ضد حكم الدكتاتور بينوشيه، واعتزل هنالك في إسبانيا، حتى أن قنوات تلفزيون تشيلي رفضت إذاعة مباراة اعتزاله. والمفارقة بأن كارلوس كازيلي كان أول لاعب يحصل على بطاقة حمراء في بطولات كأس العالم بنظام البطاقات الجديد في أول مباراة له أمام منتخب ألمانيا الغربية في مونديال 74. سقط حكم الدكتاتور بينوشيه في استفتاء بعام 1990 بعد أن استمر حكمه 17 عاما عاشت خلالها تشيلي في حقبة مظلمة، لتصبح بعدها بسنوات بعد التحول السياسي دولة ديمقراطية ومن أكثر الدول تطورا في الاقتصاد واستقرارا في أمريكا الجنوبية وأكثرها أمنا. لطالما كان الملعب الوطني بسانتياغو هو الملعب الرئيسي لمباريات المنتخب والأكثر شهرة، والذي تم إعادة تطويره في عام 2009، لكنه سيبقى شاهدا على أسوأ حقبة في تاريخ البلاد، وشاهدا على أسخف مباراة ووصمة عار وبقعة سوداء في تاريخ الكرة التشيلية وتاريخ كرة القدم.